عسلامة الناس الكل، إن شاء الله تكونوا في خير وصحة جيدة يا ربي. صحيح عندي presque جمعتين ملي روحت لتونس، صورت لكم الرحلة بكلها من دبي لين وصلت لدارنا، ردة فعل دارنا كيفاش كانت بما أني عملت لهم surprise. وفي بالي من بعد في الأيامات هذيك باش نصور. déjà ليلتها من وصلت لتونس نهارتها كانت عندي وتيت بنت عمي، كنت فرحانة بال famille وكل شيء، ما حبيت نغتنم الفرصة، ما حبيتش نصور. كما تعرفوا يعني واحد متوحش العائلة، خليت التصوير الحاجات أخرى وكها. مشيت للعروسات، مشيت للبحر، خرجنا تفرهدنا، ما صورتش الحق. صورت في آخر العطلة، هي عطلتي كانت جمعتين كهو. صورت لكم. مشيت أنا وسفيان ولد خالي، مشينا خذينا الفخار، خذيت أنا معون فخار وهو بالطبيعة خذا حاجات خفيفة، puisque أنا عندي عائلة خذيت أكثر منه. هو سفيان déjà عايش في الإمارات وكا عنده عام. بصراحة عندنا فخار يهبل، روعة روعة روعة. خذينا ال design متاع سيدي بوسعيد بصراحة top. خذينا من عند المحل هذا، ترى نحط لكم ال carte visite متاعه. أخلاقهم ما شاء الله عليهم روعة، يخليك تصوروا اللي تحبوا، متساهلين في أسعارهم، يعني يعطوك أسعار raisonnables على الآخر، راقيين على الآخر على الآخر زادة. من بعدها نعطونا على restaurant، فم في السوق، يعني في السوق هذاك، في السوق العربي، في نهج القصابين، apparemment هكاك نهج القصابين. مطعم جربي، أكلتهم كأنك تاكل في أكلة في الدار، نظيفة بنينة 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 تهبل. فيها الهريسة العربي، شو اسمها هريسة ذيك، فيها سلطة مشوية، سلطة خضراء. احنا خذينا مشاوي مشكلة، فيها مرقاز وكبدة وسكالوب وال filet لا واللحم، ومقرونة بنينة. وعجبني الفخار والخبز في القفة، المعون متاعو كله فخار، كيسان أصحنة كله تباسي صغار. استقبالهم كان مش normal، اقسم بالله كان مش عارف، ديكورهم يهبل، معاملتهم محلاها، كلهم جرابة على فكرة. كان استقبال ولا في الخيال، محلاهم فرحوا بينا. يعني يخلي الناس الكل، حتى واحد يدخل تاعب للسوق، اقسم بالله العظيم شفنا ناس كي خارجين الناس ولت تسلم على بعضها، فما ambiance محلاه، تحس جو عائلي. الديكور متاع المطعم يخليك تحس براحة نفسية. العصفور بسم الله ما شاء الله عليه عامل جو. من بعد حاطين أغاني جربية، الغالب ناحية الصوت ما نجمتش. كما تعرفوا انتم مشاكل على كل الأغاني وعلى ال copyright. عندهم هاك الأغاني محلاها، الله يرحمها شو اسمها فايزة المحرسي، هاك الأغنية نتاعها نسيتها ولا نسيتها، أو كان نهج القصابين. بعد جمع النحاس وانتي داخل السوق على ايدك اليمين. عملت لكم المنيو نتاعهم، اسعارهم raisonnables على الاخر على الاخر، يعني اقل حاجة تقريبا 10,000 واغلى حاجة 16,000. ماكلتهم بالنسبة لي انا، يعني حتى رجعنا لهم مرة اخرى، تو لكم ان شاء الله الفيديو الجاي. مشيت انا ولد اختي وخويا خلط علينا، tellement ماكلتهم عجبتني بصراحة، اسعارهم في المتناول، يعني ال plat ما تنجمش تكملوا اصلا، ويكفي انها يرحبوا بينا بصراحة محلاهم. نحب انا حاجات كيما هكا في تونس، واحد يبدا متوحش الضحكة، متوحش ريحة البلاد. ساعات تدخل في مطعم ولا تدخل البوتيك تحس كأنك عافس على قلوبهم، تحس كأنك داخل بالسيف عليهم، مش عارف يعني tellement اللي انت داخل باش تشري ولا داخل باش تفطر ولا يعني حقك مفروض يكونوا مش عارف يعني يتمتعوا حتى بابتسامة، ما حاجناش باش يضحكوا ولا باش يمدحون، ابتسامة أكا. وهذوما بسم الله ما شاء الله عليهم. المطعم هذا والمحل متاع الفخار، وعلى فكرة يعني خذيت أسوام عادية، يعني ما عملوليش تنزيلات، normal في الفخار وفي ال restaurant كيف كيف. déjà خذيت مشاوي مشكل ب15، هذاك هو. اما يستحقوا انه واحد يشير لهم على اليوتيوب، على اي حاجة ندعموهم. بصراحة ناس تستحق انه واحد يشير لهم. انا سفيان ولد خالي صور فيا. Tellement عجبنا الديكور، حاجات بسيطة. هذه قشبية سموها، ما نعرفش أنا في بالي اسم آخر عندها، لكن الراجل سماها لي أنها قشبية. في بالي القشبية ال marron تلبس direct، وهذه سماها لي اللي يلبسوها المظلة واللي تحتها والله نسيتها، سماها لي الراجل يلبسوها نساء جربيات، نسيتها والله العظيم. المهم أنا في بالي سفساري ولا حاجة. حسيلو خذا سفيان صور لكم الديكور، يعني جو محلاه محلاه محلاه. ان شاء الله نكون عطيتكم فكرة باهية على المطعم، على restaurant، على جونا التونسي المحلاه، حاجات بسيطة من تراثنا التونسي محلاه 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 بصراحة. من بعد مشينا كملنا في نفس السوق، خذينا المقروض يشهي ونفس الشيء معاملتهم top محلاهم، فرحوا بينا ونفس الشيء والله العظيم. خذيت أنا هذاك هو كيلو ب10,000، خذيت 2 كيلو، هو puisque يحكم فيا أنا الوزن لأني جيت في طيارة، خذيت كان 2 كيلو هكا. خذيت المقروض باللوز. إن شاء الله كنت فدتكم وشهية طيبة، وفي أمان الله. نسيت.